نهتم كثيرا بقضية الاحتفال بعيد المولد النبوي والردود عليه، بينما الاحتفال باليوم الوطني وغيره من الأيام في البلاد الإسلامية تجري على ما هي عليه دون اعتراض، هل لأنها احتفالات سياسية والمولد ديني. كل هذه الاحتفالات لا شك باطلة، فما تعليق سماحتكم؟ التعليق على هذا أن الأيام الوطنية هذا تقليد للكفرة وأشباه الكفرة وليس من باب الدين، فهو أسهل من جهة العواقب، وهو لا شك أنه ينبغي تركه ولا ينبغي فعله، لأن تقليد الكفرة ولا ينبغي تقليده ولا تشابهه بهم. ولكن الموالد التقام باسم الأنبياء وباسم الأولياء خطرها أعظم وشرها أكبر، لأن باسم العبادة باسم الدين باسم الغلو وتفضل إلى الشرك الأكبر والمعاصي الكثيرة، فلهذا اهتم بها أهل العلم أكثر من اهتمامهم بالأيام الوطنية السياسية التي يفعلها الملوك والرؤساء، مع أن هذا قد بدأ في باب وتكلمنا فيه فيما يلزم والحمد لله.